السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة وبأحسن الأحوال. ونرحبوا بكم في كوزينة بنت العاصمة ديزاد. كنتي أول مرة شفتي la vidéo تاعنا، نقول لك حبيبتي ما عليك غير تابوني في la page وديري تفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. والعميرات تاوعي اللي راهم bien sûr يتبعوا فيا، نقول لكم ما تعزوش علينا ال j'aime، خسارة فيا ال j'aime انا يا حبيبه. شوفي la vidéo، ما يديش معاك نص دقيقة ديري لنا ال j'aime، ولا عزيزه عليك سالي ديري لها ال j'aime، ما تكونيش بخيله. اليوم حيكون تنظيف، يعني ماشي تنظيف، هي كانت تنظفت déjà الغرفة تاعي، يعني حتكون التزيين تاعها ولا طريقه يعني تنظيفها هكا على السريع. بعد ما كنت الغرفة تاعي، بعد ما كنت صبغتها هاد العام ما درتلهاش ال ménage، صبغتها يعني عاودت بدلت لها الصباغ. واش درت؟ ما غسلت غير هذاك تاع الحجرة وغسلت ال fumier تاعنا وكملت nettoyage للداخل. donc جيت نبدا نسبن، انا نحب حتى نكمل كامل ال ménage كامل، هذاك التزرزيق وهذاك التبجبيج نحيه كامل باش من بعد نبدا نشور ونبدا نستالي في ال chambre تاعي. كيما راكم تشوفوني فرشت لها la cache-couette، فرشت الاخر. donc هكا سبقت في البونك هو الاول فرشته، parce que علاه كي نبدا نفرش نبدا ننفض ونبدا نحط الغبار كاع يعاود يولي لي القشوشات. وهنا جيت لي بعد ما كنت غسلتها الطاقة، شوفوا كيف ولات، حنعاود لها غير هكذا حاجة خفيفة ظريفة، نقيها نمسحها درت شوية تاع الماء مع شوية تاع جافيل ونمسحها. وهذاك الزجاج عاود نحيت الطواقي حبطتهم، مسحت الزجاج كامل بالدواء تاع الزجاج تاعنا، بالخلطه الرهيبة تاع سالي اللي تخلي الزجاج تاعك يبري، يعني خلطه متعددة الاستخدامات. هيا الفيديو هذا وصلوه لي الوين، les j'aime كثروا له les j'aime والمشاهدة وال partage، ونحط لكم بعد هذيك الخلطة هذيك الزينة اللي باش تفرجي بها. هنا بعد ما كملت الطاقة نفضتها bien نقيتها، راني نعلق في les panneaux تاعنا. donc انا الطاقة تاعي صغيرة، ما كاش كيفاش ندير double tringle parce que ضيق لا غالب، يعني نتحايل باش ما نديرش غير les stores وحده تبان لي البيت صامته، يعني في tringle وحده نعلق store ونعلق ال panneau en même temps. شوفوا شحال جا شباب، خرج يهبل. donc راني هنا مع ال chambre تاعي، راني نمسح في الخزانة الزجاج تاعها اللي كنت من قبل الخزانة كامل نقيتها من الداخل، اطويتها. وكاش نهار نديكم فيديو كيفاش ننظم الحوايجي داخل الخزانة، parce que بزاف يقولوا لي تعجبينا في الطويان، نوري لكم يعني غير بالعقل بالفيديو حتى نديرو كل حاجة، ما نبخل عليكم حتى حاجة، يعني كل حاجة نمدها لكم بصدق ومصداقيه. كيما قلت لكم درت الخزانة تاعي كنت درتها من قبل، القجار تاني فرستهم كامل بالطبع، خزانه وليدي كل حاجة كنت شاركت في les stories. اللي ما همش مشاركين عندنا في الصفحة تاع الانستغرام ارواحي ليها بنت العاصمة ديزاد، راني نحط des fois هكا des vidéos غير صغاور تاع les stories، يعني ماشي تاع لازم نجي اليوتيوب باش نحطهم، نحطوهم في الانستغرام. هنا عندي donc راني نمسح زجاج، درت له دواء تاع زجاج، والقش الحطب درت له دواء تاع الحطب، يعني ال polish تاع الحطب، راني نمسح فيها نقي فيها باش نعاود نرد كل حاجة المكان تاعها. voilà، يعني هادو ما les détails صغار، على بالي بلي كاين بزاف الناس يحبوهم وراح يحفزوهم بزاف بزاف كي يشوفوا هاد les détails صغار. انا هنا راني نمسح ونعاود نمسح ونعاود، عباك le plaisir تاعي كي نكمل هكذا البيت ونشوفها منظمة ونشوفها مفحفحه الله الله، الا كان زجاج يبري ولا كان vase يبري ولا كان store نقي نظيف ولا كان lustre يبري، هذاك هو le plaisir تاعي كي نشوف الدنيا تاعي كاع تبري، هذاك هو ال plaisir تاعي. مهما كان اشياء بسيطة ولا اشياء غير صغيرة، بصح دايرت لها قيمة وعيطيت لها حقها على القد والقدود. يعني باش تكوني منظمة، باش تكوني هكا منظمة وتكون حالتك toujours نظيفة، خاصة اللي راهم مقبلات للزواج. يعني ملي تدخلي البيت تاعك، كي تدخلي للدار تاعك، سواء كانت بيتك مع الناس البيت ولا كانت دارك وحدك، يعني ديري كل حاجة خصي لها وقتها باش تكون البيت نظيفة وتكون الدار نقية وتكون الحالة منظمة. يعني ماشي كان يقول لك كاكي ساكنة عند ناس البيت خدمي غير بيتك، انا نشوفوا حبيبتي تخدمي بيتك بالطبع وتانيك العجوزة. العجوزة هذيك تانيك لازم تعاونيها، تخدمي معاها، يعني ماشي تقولي نخدم غير بيتي، عندي بيتي c'est bon، حتى هذيك راهي دارك، كي ساكنة عند العجوزة راهي دارك، يعني تعاونيها وتتنقي لها وكامل. ما تخليش يعني شغل الراجل تحبي غير الراجل وماليه تليكيديهم، لا لا، كيما تحبي راجلك وتموتي عليه كيما تحبي له ماليه. هذاك الراجل ما طلعش هكذاك كي وحده، جابتو يماه وكبراتو يماه وزوجاتو يماه، يعني يماه وباباه وخالته كامل كامل، ربي يحفظهم ان شاء الله. وهنا اني دوكا كملت، حنبدا نمسح، مسحت كامل الغبار، درت كامل على ال chambre تاعي، حنبدا نمسح. عندنا هذاك lave-sol في الامير، يعني هذا تاع الورد ال rose هذا كيما شفتوا انا حطيت لكم الصورة، هذا غير ما تشروهش parce que ريحته grave ماشي شابه، يعني سيتهم كامل كامل ريحتهم هايلة. donc انا كي شريته غادني نرميه، ما نكذبش عليكم لازم نمسح به parce que راه يدير عشينه في القرعة quand même، يعني ما نروحش نرميها قباله هكاك، راني نمسح به. بصح الاولى والتاليه ما نزيدش كاع نشري ال rose. donc كي تشري اشري ال bleu، ال blanc، كامل بنان كامل ريحتهم تهبل، بصح هذا ما عجبتنيش ريحته، وكل وحده و le goût تاعها. هنا donc جيت الميسيو حطيت له كتاب تاعو parce que يحب يقرا في رمضان، يقرا هنا في بيتو المصحف، حطيته له عند راسو، وانا ديالي خليته في الصالون، نحب نقعد في الصالون او قريب ليا، كي نحب نقرا فيها هكذا، يعني ماشي نتبعو غير الشغل ونتبعو غير الماكلة والاخر وننساو ربي، لا لا، كل حاجة نعطولها حقها. voilà. وهنا دوك انا لحقنا لمرحلة تعطير الغرفه. donc نحب نعطرها بهذه الطريقة، كي نكملها كاع نشعل البخاره تاعي وندير لها هذاك العطر تاع العود البخور اللي نديرو من الفوق، ونخليها راهي تفوح الريحة تاعها تخرج، ونزيد تاني ندير لها رشه تاع الريحة تاع القماش، ندير في ال couvre-lit ونفرش في les tapis. كيما كنتو تشوفوا القطة هبلتني، ما حبش كاع تخرج من البيت، ودوكا كان كيفاه نصور لكم كيفاش راهي دوكا تموتوا عليها بالضحك، قاعدة فوق حجري وانا نسجل في الفيديو، يعني حاضره معايا في كل دقيقة. voilà هذا هو الشكل النهائي الغرفة تاعنا، غرفة نظيفة. كانت وحده قالت لي وري لي la coiffeuse تاعك واش فيها، نقول لها هاي لك حبيبتي، اشياء بسيطة بسيطة جدا ويعني معتنيه بهم وحطتهم. donc كل وحده و le goût تاعها، كل وحده واش تحب تحط. انا راني حاطه هادوما، هاد المبخره يعني نخليها في الصالون، كي نحتاجها في ال chambre نجيبها لل chambre. شوفوا ال panneau تاعي شحال جا شباب، جاي يهبل. وعلى فكرة يعني من الخياطات تاعي كلش واش كاين في ال chambre هذه انا خدمته، من ال tapis، من les napperons، من ال couvre-lit، كلش كلش انا اللي خدمته بيديا. ودرت هاد المخدة يعني تاع رمضان احلى مع سالي ورمزي وكامل، يعني العائلة تاعي كامل، العائلة الصغيرة، درتها هكذا نحطها في الوسط تاع البيت، وحطيت هذاك الهلال فيه رمضان كريم، يعني هذاك ماشي انا خدمته شريته. هذا هو الشكل الغرفة تاعي. ولا كانت عجبتكم الغرفة ما تبخلوش علينا بال like، ما تعزوش، partagez وديروا لنا ال j'aime يا حبيبي باش نزيد نحط لكم، لا sinon ما نزيدش نحط، هاكو تحقروا فيا بالكو. donc ما بقى لي نقول لكم حبوباتي تهلاو في روحتيكم ونحبكم بزاف بزاف، نتلاقاو مع فيديوهات اخرى والسلام حبوباتي. تنساوش تجاوب بالكم يا وال j'aime، ال j'aime و partagez وها ال maximum الزينات تاوعي. bisou كبير وبقاو على خير والسلام.